سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاحه. لوغ اليوم ما حش ندير فلوغ، نخرجوا سيبون من الفلوغ، نكسروا هذاك الروتين، نديروا بلا ميروار اون طوندونس وغاديين انترنت. الوغ حنا نقدروا نديروهم فاسيلمون وبواش عندنا. الوغ انا هنا واش حقيت فيها، نسحقوا هادو ما تاع الشوا سيليكون، ورقه بيضاء، نسحقوا هاد الفار. انا درت فار ما درتش ميروار باسكو قلت نبدل شويه، وبليس هذا واش كان عندي وعجزت نخرج ونحوس باسكو حنا في الحومه ما عندناش اللي دار الزجاج اللي يخدموا. وسحقيت هدايا ولا نابورت حاجه باش نغطي بها هذاك تاع الشوا، وشمعه باش ندوب فيها سيليكون بيان سور، والفيرني ارجون باسكو راني حابه نديرهم ارجونتي. الوغ انا بديت حكمت هذيك الورقه، قصتها على الزجاج، نحيت الزايد كامل فيها باش كي نقلب هذيك الزجاجه ونحط فوقها لي بارفان ولا تجيب بزاف شابه. حكمت السيليكون، شعلت الشمعة، ذوبته ولصقت لصقت بيتو هذيك الورقة في الزجاج. كملت انا هذيك الورقه حطيتها تنشف، رحت حكمت هادو مع تاع الشوا ودرت 4 نسقوا 4 مع بعضهم، و4 مع بعضهم هكا يجونا 8. يجو بزاف ما كي نزيدو نسقوهم هكا يجو 8 خشينه شابه مليحه. وفي هذا في الطول، وفي العرض حكمت 6 منا و6 منا باسكو كانوا خلاصو سينو نورمالمون ندير 8 باش يجوا هكا تجي كاري تجي شباب مالغري مي خرجت هايله شغل. عرفت كيفاش نسقمها باش تجي سوسو. خليكم تتبعوا. كي لصقت 4 الاولين، ومن بعد راح نحي هذيك اللي من الفوق هكا جاي بوانتو نحيه باش يجي مليح. انا هنا ما وريتلكمش باللي من بعد تيك حكمت لاليم ودرتها معناها جو بونس با كاين اللي ما عندهاش لاليم. الوغ حكمتها من الجهه الخشينه نحيت الزايد، ومن بعد من الجهه اللي نخلو تفاطينه رطبين ورطبتهم مليح، درت لهم كامل هكاك باش يجوا ليس.
بعد هذيك راح كي كملت العرض راح ندير الطول ديالو. فوالا انا قست على الكادر وقطعتهم كامل كيف بديت بالربعه الاولين قطعتهم لصقتهم لميتهم تاني باسكو قطعتهم. رجعتهم ليس وملاح هكا ويجوا بيان سور باش يجوني مع الطول تاني. ومن بعد لصقتهم بالسيليكون كلش بالسيليكون يستحقوا سيليكون بزاف. هنايا راهم واجدين الكادر تاعي راه واجد بليتو الحطب اللي نديرو في الكادر واجد. انا هنايا وريت لكم كيفاش راح نلصقو برك ما وريت كي لصقت باسكو كنت نلصق في الكوزينه باش يجيني ساهل وقريب تانيت. فوالا هكايا نديرو هذاك تاع الطول نقيسو بيان سور كل خطره نقيسو على الكادر باش ما يجيناش كبير ولا صغير باش نطيحو في الحساب سوا تاع يعني القيس لازم نقيسو ولازم الزجاجه هذيك ولا الميروار ديالنا تكون قدامنا ونقيسو عليها. هنايا كي لصقتو كان قعد لي شويه هذاك الزجاج باسكو كبير لصقتو بهذاك تاع الطول اللي قطعته. ومن بعد هذيك حكمت فيرني انا هنايا ارجون باش نسبهم شويه يعني كان قعد لي شويه في هذاك الفيرني. فوالا كيما راكم تشوفوه هاهو صبغتو ماشي بزاف يعني قعدوا لي شويه فراغات باسكو انا كنت ديجا حنغطيه على بها ما همنيش بزاف اني نصبغو وكنت حنلصقو بهدايا اللي قعد لي من لاغوب كابيل ديالي. فوالا جا بزاف شباب. فوالا هاولي كان كي كملتو بيان سور مانيش مسقمعتو مليح ومانيش حطيتو في بلاصتو باسكو مانيش في لاشومبر ديالي. مي ان شاء الله يكون عجبكم. انا درت هكا ابي بخي برك. اذا عجبكم ديروا لي جيم بيان سور وابونيو. باي.